واش الا قلت لك قادر تسافر بواحد ال sac à dos à l'infini، تيقني ولا ما تيقنيش؟ السلام عليكم، مرحبا في الفيديو جديد. نتمنى تكونوا كلكم بخيرين. اليوم فيديو شوية spécial حيت غادي نوريكم كيفاش تسافروا غير بواحد ال sac بلا ما تاخذوا بزاف ديال ال bagages معكم. غنعطيكم كاع النصائح اللي عندي باش تسافروا خفاف وباش تاخذوا البيي ديال الطيارة في اقل ثمن و les hôtels في اقل ثمن. منين كتاخذ غير sac كتحس براسك حر حيت ما كتكونش متقل بواحد الفاليزه كبيرة، منها كتربح فيها الفلوس وكت simplifier على راسك بزاف في السفر. في ال sac ديالنا غنلقاو فيه جوج ديال les pochettes، واحد la pochette كبيرة وواحد la pochette صغيرة. في هاد les pochettes هادو غنلقاو 4 ديال les t-shirts، short و تيشيرت ديال sport، واحد شورت ديال النعاس وجوج تيشيرتات ديال النعاس، واحد سروال اللي كيقد يت transforma في شورت، 4 ديال les sous-vêtements وواحد maillot de bain. كنزيدو 6 ديال التقاشر، ودابا باش نجمعوهم غادي نطويهم بواحد الطريقة اللي ما كتاخذش لنا البلاصة بزاف. على قبل التيشيرت غتشدو غتني على جوج، الكمام غترجعهم في الوسط وغتجمع التيشيرت كامل بحال هكا، غدورو بشوية بشوية بشوية، وغدير نفس الحاجة على قبل كاع التيشيرتات. كما درنا التيشيرت غنديرو نفس الحاجة على قبل السراول والشورتات، غتنيو السروال على جوج وغندورو ندورو ندورو حتى الاخر. نفس الحاجة على قبل الشورت، دورناهم مزيان. دابا غادي نجمعوهم في ال sac الكبير. في ال sac الكبير غنحطو les shorts، les t-shirts والسروال، وفي ال sac صغير نحطو فيه التقاشر، les sous-vêtements والصمتات هي اللي عندكم. جمعنا الحوايج في ال sac، ولكن ما نساوش الحوايج اللي غنكونوا لابسين. الحوايج اللي غنكونوا لابسين اكثرها كيكونوا حوايج ثقال، مثلا les jeans، les pulls، les vestes، les manteaux، كاع دوك الحوايج اللي ما نقدوش نديرو في ال sac. دابا درنا الحوايج، ولكن الحوايج باش نسافروا en illimité كي غنديروا باش نغسلوهم؟ ها هو ال secret، هو هذا. بهاد la lingette هادي غتقد تغسل كاع الحوايج ديالك. هاد la lingette هادي تحطها في الماء، يعني تحطها في الماء، تحط معاها الحوايج، غتحك الحوايج شوية وهما صافي تغسلو وقادر تنشرهم غير بهاد la lingette هادي. من غير الصابون باش تغسل حوايجك غناخدو معانا ال déodorant، شيتات سنان ومعجون اسنان صغيور، قص ضفران، مشطه وريحه. بالنسبة لل shampoing و gel douche اكثر تاع les hôtels كيعطيوهم ليك، ملي ما كيعطيوهمش ليك كنقلب على دوك الخنيشات تاع شامبوان ولا gel douche في المكازات الصغار، كنشوفهم تماك وكنقضي بهم في اي بلاصة كنمشي لها كتلقاهم دغيا دغيا باش ما كثرش في ال sac تاعي ويكون le plus léger possible. ما نساوش هذاك الشيء ديال l'électronique، واحد ال power bank، التليفون وال chargeur ديالو، و bien sûr ما نساوش l'accessoire principal، الا ما كاينش ما كاين والو. جميع في ال sac ساهل، غنخشيو la pochette الكبيرة هي الاولى، موراها la pochette الصغيرة، وفي les poches ديال قدام غنخشيو هذاك الشيء ديال l'hygiène. وها هو عندكم sac عامر تقدروا تسافروا به العام كامل. سالينا جميع ديال ال sac ديالنا. دابا غادي نوريكم فين كنكري l'hôtel وفين كناخذ les billets ديال الطيارة. احسن نصيحة عندي لكم باش تاخذوا طيارة في اقل ثمن هو ديروا l'organisation تاعكم par rapport au prix ديال الطيارة وماشي par rapport à l'organisation اللي بغيتو نتوما. le site اللي انا كنستعمل باش ناخذ كاع les billets ديالي وارخص billet كنلقاهم في هذا le site هذا هو Google Flights. لي زوينة في Google Flights كتحط l'aéroport ديالك انت وكتقد تشوف ارخص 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 billet اللي كاين في العالم كامل. ملي كتلقى ال billet اللي كيناسبك كتقاد وقتك انت par rapport au billet باش تمشي ليه في ارخص وقت. ملي خديت البيي تاعي كنمشي نيشان في le site Booking. علاش le site Booking زوين؟ le site Booking زوين حيت les hôtels تاعو كاينين في العالم كامل، كاين ثمن مناسب ماشي غالي بزاف. بزاف ديال les hôtels عندهم l'annulation gratuite. هاد l'annulation gratuite كتنفع الا مثلا لقيتي واحد l'hôtel رخص في بلاصة اخرى. نتمناو الفيديو تكون نفعاتكم وعجباتكم. ما تنساوش تقولوا في les commentaires نتوما اش كديروا في les sacs تاعكم باش نكون عرفت انا شوية شنو نسيت وما نسيتش. نخليكم على خير، ما تنساوش تفرجوا في les aventures اللي جايين. حيد.